اسمعني مليح تدي فايدة. وإياك يعجبوك شي وجوه وتتغر وتأمن وتثيق من أول نظرة. مظاهر خداعة، عاشر عاد حكم، لأن الماسكات والأقنعة مع الوقت تزول وتنكشف وتبان الحقائق. انا مانيش نقول لك ما تثيقش في الناس كامل، انا نقول لك تحذرة وحدي راسك فقط. ونزيدك ماشي كاع اللي يهضروا لك فيه الناس ويشينوه راه قبيح. عاشر عاد حكم، كاين اللي ما لحقوش وغايرين بيه بالسيف، كي ما وصلوش يشوهوه. وصلت. ونزيدك كي تكون في ازمة كاع دوك اللي دايرين بيك راه اكثرهم ما جايينش يحلوا معاك المشكل، فقط مركزين يعرفوا القضية باش يكسروا ويديروا الجمايع، شي يستشفى وشي يغزي. ونزيدك ما تنساش العشرة والصحبه والشوره والمحبة على جال الخطا، انسى الخطا على جال المحبة والعشرة باش تدوم. ونزيدك راه سهلة تعرض في التسع الواعره كي تكون قدام الباب وتقول لهم دخلوا نتعشاو، وصلت. ونزيدك الكريدي يعني الدراهم سهل يتخلص، اما كريدي المواقف والخصايل مع الرجال هاي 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 حرص راها غالية وغاليه بزاف. وصلت. يواجب راسك وترجل وقتك، ما تحكك كي جدي، جيب شيهتك الطبع راها مايلة هي تربح.